يا اغلى من عاشرت ويا عز من رافقت في اواخر هذا العام وقدوم العام الجديد، اعيذكم بالله من فواجع الاقدار وغصة القلب وضيق الحياة، اعيذكم بالله من كل مرض ووجع وكدر وغم ومن سوء الحياة وشرها، اعيذكم بالله من الكآبة ومن ضيق يلامس قلوبكم وحزن يحتل عيونكم، اسأل الله لكم رزقا لا يعد وبابا للجنة لا يسد وبركة في الصحة لا تحد لكم ولوالديكم ولكل من تحبون، اللهم امين. دعاؤنا لبعضنا البعض من خير ما نتهادى به في الدنيا، كل عام وأنتم بخير.